استصبر المحراب. إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشتت واهدنا إلى سواء الصراط إنها صراط إن هذا له 99 نعجة ولي نعجة واحدة قال أقفل فقال أكفلنها وعزني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه أن كثيرا من الخلطاء وأن الكثير لا يبغي فري وإن كثيرا من الخلطاء لا يبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل منهم ما هم وظن داود فإنما فتنه فاستغفر ربه وخر راكعا وعناب فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار فلو أنزلناه كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته إنما يتذكر أولو الألباب وليتذكر أولو الألباب ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب صدق الله العظيم. ये कैसा इसकी वजह से हुई है रिकॉर्डिंग की वजह से